السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. نتمنى تكونوا كامل في صحة جيدة. كما راكم تشوفوا اليوم رجعت لكم بهذا الفيديو تاع الانيفرسير تاع وليدي الصغير. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. درت الوصفه تاع اللاير كيك بجينواز شوكولا. درت كل التفاصيل، كاناش مونتي، الحشو تاعها داخل، كل شيء تلقاوها في هذا الفيديو. هكذا اي وحده فيكم تكون مبتدئه تقدر تخدم هذا الكاطو تاع الانيفرسير تاع الاطفال تاعها ولا العائله تاعها بكل سهوله. كما قلت لكم درت هذا الجينواز شوكولا، كنت درت ديجا جينواز بالفاني في القناه تاعي. راح نخلي لكم الرابط تاعها ان شاء الله في صندوق الوصف. قبل ما نبداو الوصفه تاعنا تاع اليوم، نصلوا كامل على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. راح نبدا معكم بعد ما تشوفوا هاد شويه لقطات تاع الانيفرسير. كنا درناها غير في الليل مع العائله الصغيره برك، ما كان حتى واحد حاضر. دونك غير كما راكم تشوفوا غير الطفل الصغير راه ينقز وحده، وكان الحق فرحان بهاد الكيكه، عجبته بزاف. الوغ دوك نروحو نبداو بسم الله. هنا عندي الشوكولا، كنت استعملت شوكولا ماكسون، درت 400 غرام شوكولا. استعملت شوكولا ماكسون هذه فيها 250 غرام هاد الطابلت. دونك جبت من هاد الشوكولا تاع شوكودادا، زدت كملت حتى لحقت 400 غرام، قطعتها الى قطع صغيره. هاي ديك الشوكولا اللي استعملتها ماكسون، الذوق تاعها مليح خير من هذيك الشوكولا الاخرى تاع دادا. الوغ هنا درت 400 غرام. جبت 400 غرام تاع هذه الشوكولا، هاد الكريمه طازجه هوبلا. هنايا انا ما سخنتش هاد الكريمه، نورمالمون تقدروا تسخنوها قبل، تلحق قريب درجه الغليان وتفرغوها على الشوكولا تاعكم حتى تذوب. انا استعملت طريقه اخرى. فرغت 400 غرام تاع الشوكولا على تاع الكريمه الطازجه على هذيك الشوكولا، وحطيتهم في الميكرووند، وعشاك فوا نخلطهم حتى ذابوا لي بتري بيان. من بعد كي ذابوا راكم شفتوا كيفاش تحصلنا على هذاك الخليط، زدت لها 400 غرام تاع كريمه طازجه بارده. هاد 400 غرام اللي شفتوها دوكا اللي فرغتها كريمه طازجه بارده، خرجتها من الفريجيدير. خلطتهم كامل بهذه الطريقه، خلطتهم غير بالسباتول. حط من بعد فيلميتهم، درتهم بالفيلم اليمونتير وخليتهم في الفريجيدير تقريبا 6 ساعات. على الاقل لازم 6 ساعات، سينو تقدروا تخلوهم ليله كامله. انا كم وجدتها غير الصباح هذيك الشوكولا باش نخدم بها في الليل. هاد الانيفرسير كامل كنت وجدته غير بعد الرجوع تاعي من العمل، دونك ما خليتهاش بزاف تجمد. نفس الشيء بالنسبه للغاناش مونتي اللي درتها في الحشو، هذه بالشوكولا بيضاء. انا خدمت 250 غرام شوكولا بيضاء، زدت لها 450 غرام تاع الكريمه الطازجه. ما درتش 500 غرام، درت 450 فقط، لان الشوكولا البيضاء ما تحكمش مليح. الوغ درتها بنفس الطريقه تاع الغاناش مونتي اللي وريتها لكم من قبل. هنا دوك نروحوا للجينواز. الجينواز تاعنا عندنا 6 بياض بيض، يكون بالحجم تاعو متوسط. درت له شويه ملح وطلعتهم اون نيج، لازم تخلطوهم مليح. تقدروا تستعملوا الباتور عادي. دوكا جبت هذاك الصفار تاع البيض، بديت نضيف بالوحده. كنت وريت لكم هذه الطريقه في الجينواز الاولى اللي كنت خدمتها معكم. الوغ دوك نبداو نضيفوا بالصفار ونخليه يتخلط ميم طون. هنا عندي 6 صفار، 6 صفار بيض، 6 بياض بيض. نبدا نضيف غير بشويه. هاد البيض كما قلت لكم حجم متوسط، دونك كل حبه تاع البيض تقابلها 30 غرام من السكر و30 غرام من الفارينه. فوالا كي يتخلط لنا بيان بهذه الطريقه، لازم يتخلط مليح. نجيبوا السكر. هنا وزنت لكم بالكاس، عندي كاس تاع السكر 180 غرام، ماهوش معمر بزاف، 180 غرام في الميزان. ونفس الوزن تاع الفارينه. وشنو انا بيسك درت الجينواز بالشوكولا، دونك عوضت، نحيت 50 غرام من الفارينه وعوضتها ب50 غرام تاع الكاكاو. هنا عندي ملعقه كبيره فانيليا، خليتهم يتخلطوا مليح حتى طلع لنا هذا الخليط بيان بهذه الطريقه. قلت لكم تقدروا تخدموا ايضا بالباتور تنجح، وشنو تطول شويه. الفارينه تاعي هنا عندي 130 غرام، لاني نحيت 50 غرام من الكاكاو.
هاي لك عندي كاس وتقريبا ملعقه واحد ان دوا هيداك في الكاس هذايا، كاس معمر مع هاد الملعقه. وهاوليك يعني 50 غرام تاع الكاكاو وزنته لكم يعني اكثر من نصف كاس. دوك نجيبو لازم الصفايه، لازم نستعملوا الصفايه ضروري باش تجينا جينواز تاعنا مهويه. الوغ نبدا نضيف لافارين، نضيف بشويه، نقسمها على 3 مراحل ونخلط. كل مره نضيف يعني جزء، نخلط بهذه الطريقه من الفوق للتحت بالفوي هكذا. راني ضفت الجزء الثاني، دوك ضفت الجزء الثالث. دوك نضيف الكاكاو تاني على مراحل. هنا بعد ما يعني اضفت كامل هذاك الكاكاو ديالي، بديت نخلط هكذا من الفوق للتحت بالفوي. من بعد كما قلت لكم ديروا ملعقه صغيره تاع الخميره كيماويه، ونجيب لا سباتول نخلط مليح من الفوق للتحت باش هكذا اذا كانت الفرينه تاعنا كانت من التحت يعني نجبدوها كاع بالسباتول هكذا، نضمنوا يعني ان الخليط تاعنا راه متجانس، يعني راه بيان هوموجين. دوك نحيت الفوي واستعملت لا سباتول هكذا، جبت كامل الخليط ديالي. هنايا عندي المول تاعي 18 سنتيم في الديامتر تاعو، القطر تاعو. فرغت هاد الشوميزيتو دابور بهذاك البابي كويسون. وريت لكم الطريقه في الفيديو تاع الفيديو تاع الجينواز فاني. دوك ندير هاد الحفره صغيره هكذا في الوسط، ونخبط شويه المول ديالي باش تجينا من بعد مليحه، ما تكونش يعني منفخه في الوسط. شوفوا يعني جاتنا ما شاء الله، جات عاليه يعني مالغري هذاك البيض كان صغير يعني متوسط الحجم 6 حبات. شوفوا كيش جاتنا بيان. نطيبوها لمده ساعه في فرن مسخن مسبقا ل 180 درجه. من بعد كي طيب نخلوها يعني 4 ساعات تريح في الكوشه، ما نخرجوهاش كاع يعني باش ما تهبطلناش. بعد 4 ساعات يعني تكون الكوشه بيان سور طافيه. بعد 4 ساعات نخرجوها ونديموليوها. هنا قطعتها يعني هاد الطريقه الاولى ندخلوا الموس ديريكتومون نقطعوها، لازم تخلوها تبرد في الثلاجه يعني على الاقل نصف ساعه الى ساعه مينيموم. يعني انا هنا ما خليتهاش بزاف تبرد بيسك قلت لكم خدمتها غير في الليل، الوغ يعني في المساء كامل يعني كنت مزروبه بزاف. هاد الطريقه الثانيه تاع التقطيع تكونوا تمشوا ساير داير على يعني الجينواز تاعكم حتى تتقطع. تحصلنا على 4 تاع لي ديسك. هاي ليك خرجت لنا بزاف شابه ما شاء الله. دوك نجي نديرو المونتاج تاع اللاير كيك ديالنا. نديرو شويه هكذا تاع الكريمه باش يلصق لنا الديسك الاول هذاك، نحطوه هنا. عندي كما راكم تشوفوا راح نسقيها بالسيرو، كاس ونص سكر مع 3 كيسان ماء، درتهم 10 دقائق يعني على النار متوسطه، درت لهم برج تاع قارص وتحصلت على سيرو يعني يكون خفيف. هنا دوك جبت الكريمه تاع يعني الشوكولا غانا الشوكولا بلون. هنا كانت شويه يعني جامده، كنت نحيتها في الثلاجه، من بعد يعني تلقت روحها كي بديت نخدم بها. يعني في البدايه هذا الديسك الاول كان شويه صعب العمل به، بصح من بعد يعني صافا يعني رجعت مليحه. بس انا خليتهم كامل في الكونجيلاتور بيسك ما كانش عندي الوقت، تخرجوها غير شويه يعني تعاود تطلق روحها. نديرو الديسك الدوزيام هذايا. الديسك الدوزيام كي ديروه لازم تشمخوه من لي دو كوتي هكذايا، تشمخوه بالسيرو من الجانبين، من هذه الجهه ومن الجهه الاخرى باش تجينا بيان مشربه، بيسك ما فيهاش لا زيت لا حليب لا غيان ديتو، صافي لازم تشربوها مليح وتجينا يعني مالغري ما درناش فيها الزيت وما درناش فيها الحليب، تجي هايله يعني ما شاء الله. هنا طبقه تاع لو كروستيون هذه فايتين كميه صغيره تقريبا 4 مغارف، خدمتها معكم ديجا. البخاليني هذه شوكولا تارتيني دزيريه، خلطتهم كامل وجدت طبقه تاع لو كروستيون خليتها جانبا. دوك هنا جبت الديسك التروازيام تاني شمختو من لي دو كوتي هكذا كما راكم تشوفوا، نزيد نشمخو من الفوق فوالا. من بعد ندير لها الكاناج تاعي، كاناج هذيك البيضاء، وندير لها الطبقه تاع الكروسيون اللي قلت لكم تتكون من الشوكولا يعني تارتيني. درت لها الخليط تاع هذاك الفايتين مع كذلك البخاليني، خلطتهم كامل. هاي اللي كاينه الكاناج تاعي يعني كي دابت بيان يعني طرات مليح ولات سهله في الاستعمال.
والذوق تاعها بزاف بنين. يعني انا خدمت بهذيك الشوكولا ماكسون البيضاء، جات يعني بنينه بزاف. دوك ندير لها هذيك الطبقه تاع الكروستيون اللي قلت لكم عليها. هنا ماشي ضروريه، انا يعني درتها. تقدروا ديروا شوكولا، تفتوا يعني الكوفريت، اي حاجه عندكم، كاطو واش حبيتوا ديروه. تقدروا تستغناو كامل على هذه المرحله. هذه الطبقه الاخيره تاع الكيك، انا هاد الطبقه اللي كانت كاع من تحت يعني في القاع تاع المول تجي بيان ليس، دونك نخليها هي الاخيره نحطوها من الفوق باش كي نجو نزينوا اللاير كيك تاعنا يجينا بيان، يعني عنده حواف حاده. هكذا شمختها مليح، حاولوا تشمخوها بيان وتشمخوها غير من التحت، يعني من الفوق ما تشمخوهاش خلاص. من بعد جبت هاد يعني الكاناش تاعي، استعملتها يعني انا الكاناش في طرف. فوالا قلت لكم راني غلفت يعني بالكاناش كامل الاطراف تاعها وكذلك السطح ديالها. الوغ هاد دوك نبداو نستعملو بالسباتول في البدايه، يعني نغلفوها بهذه الطريقه، يعني تكون عشوائيا. من بعد نجيبو هاد الكوبات مالغري تاع البلاستيك ولا هادي ولا اي حاجه عندكم، هكذا تكون عندها الحافه تاع حواف تاعها حاده، وتبداو تليسيوها بهذه الطريقه. نتوما تمشوا بها يعني ساير داير، وتنحيو هذاك الزائد تاع الكاناش وتنحوه يعني يعني ترجعوه للبول حتى تتحصلوا على يعني لاير كيك يكون ليس تقريبا ليس، يعني ماهوش راح يكون كامل 100%، مي يعني 99 نقولوا 95% يكون ليس، يعني ما با اكزاجيري. تكون هكذا يعني بيان ليس، تكون عندها حواف تاعها يعني شابين. نحطوها في الفريجيدير تجبد لنا. انا حطيتها في الكونجيلاتور. وهنا جبت هذا الديكور حسب يعني الموجود، كل واحد حسب المقدور تاعو. انا درت شويه هكذا الشوكولا هذه تاع بوينو تاع فيريرو روشي. هذوك جبت هاد لي غوبلي مع لي باي دوغي مع هذوك لي باي تاع سبايدرمان، يعني كتزيين خفيف فقط للكيكه ديالي. هنا دوكا الكاناش، انا نورمالمون الكاناش هذه يعني نديروها من نفس المقدار تاع الشوكولا، نفس المقدار تاع كريمه طازجه. انا يعني كان خلاص لي الشوكولا دونك ما جاتنيش بزاف يعني شابه، لكن في الاخير يعني سقمتها، زدت لها شويه يعني من الكاكاو وعاودت رجعت مليحه. مي نتوما ديروا 100 غرام شوكولا، 100 غرام تاع كريمه طازجه، ذوبوهم على النار تحصلوا على غاناش يعني مليحه. انا هنايا قلت لكم في الاخير سقمتها، يعني ماش راح تبان باسكو راح يعني نزينوها بالغاناش مونتي، دونك نزيدوا لها هذاك التزيين كامل. ماش راح يبان السطح تاعها كامل، راح يتغطى. شوفوا يعني حنغطيه كامل هذا السطح. درت هاد لي غوزاس بالغاناش مونتي. هذيك الغاناش مونتي يعني ناجحه 100%، جربوها عينيكم مغمضين، ناجحه بزاف وبزاف هايله. هكذا يعني خدمت هاد لي غوصاص. من بعد جبت التزيين يعني بسيط برك. نتوما تقدروا ديروا لي ميغان، تقدروا ديروا اي حاجه عندكم، كذلك ديروا يعني اي نوع من الشوكولا. فوالا دوك انا هنايا درت رقم 4، درت هابي بيرثداي هذيك، درت الشموع يعني كتزيين خفيف يعني لانيفرسير. وهنا كل وحده واش عندها في الدار. نتمنى هاد الكيكه تنال الاعجاب ديالكم. اذا عجبتكم ما تنسونيش باللايك الفيديو، كذلك تعليق محفز. ونقول لكم الى وصفه اخرى ان شاء الله. الى اللقاء.